جدارية الوجود. السعيد عبد الغني. أنا من عدم أتيت غريبا ولا أحد يعرف هويتي. متني ألم مالح ومصيري جنون وسديم. حملت الألوهة مرة وحملت الإنسية للأبد. خلقت المعنى من العبث ولقدت الأعيش. تغيرت الرولات علي من المدى للعقل للموت. وعنوان حياتي التيه. أنا رقيق كجلد الوردة ووحشي كشوك الصبار، والصفتان متفاعلتان على اللغة. أنا شاعر حزين أتحدث قليلا وأكتب كثيرا. أسأل كل شيء عن جوهري. تتكلم الكائنات كلها في لغتي منشدة الإشراق أو الأفول. وثمن شاعريتي كلها الوحدة المظلمة. أنا لا غارقة في بحار من نعم لا أعرف. لم يكن علي أن أحوي الشوك الصافي بشغف وبتعسف هكذا. لم يكن علي أن أخلطه بسيولة روحي خلف صدري لأنه خشن الرؤية. كان علي أن أفككه وأكفنه في القصائد، أقدمه كعربون لأبي على خرابي. أحيا على الغوامض وحفر العرفان في الأرض الغريبة. سلم ذاتي لها وأنسى أعماق الوجودية الميتة. كانت الكلمة قبلي وكان بعدها الألم العبقري والحيوانية لتكسيره. كنت أنا في آخر عنقود العالم مع تفاحة متأكلة عفنة. رضعت من الأرض اللبن الكريه ومن السماوات الغازية السراب الفصيح. ورثت رسمي وتركيبي من يد التلاشي. وقتلت أخي وقتلت نفسي وما استراح أبي. صلبني إخوتي وأدوني، وهذا من مزامير الأولين. أوحى إلي أبي العربي بالتصاوير، عاهد إلي بمعجزات التدمير. أما أبي العبراني حبل حولي بالصليب ولم يعتذر عن دمي. وخليل نشوء الطهور عذبه أبي لتوحيده إياه، وجبرني وجبره على الخراب. ومشيت ضد نفسي ومعها، أستل رهافتي من الموسيقى ووحشيتي من اللغة. مرقت العالم في حكاياتي وأخذت العصمة عليه وهما. خنت صوت أبي وتعاليمه وشئت ضده. عشقت امرأة كعشق الصوفية الأب المتخيل، وشهدتها وما قدرت أن أشهد سواها. عطلت عيني عن غيرها، أعطيت وجودي لطيفها، لبنت الحقيقة والتجريد. وكان ما كان، إما أن أفنى وألوز بالانتحار، وإما أن أوجد وألوز بالجنون. تخومي تجلده الشخوص الكافرة بالوجد، فأين أفر؟ بنيتي من عدم وأبي اختفى. تبعت الصوت الجواني لخليلي، اقلب العروش، دمر الزوات، اجري السماوات العقل وأراضيه. الأبواب المغلقة منسية في سيرتك، فكن جموحا بما يليق بشرك، لتطمس المدد وتنشر الهدم عن مضمون العوالم جميعها. يا عائش حضور كل شيء، كتابك حرقه ما فيه وما فيك، وخلاصك خوارق الحقيقي. أنا النار المسعورة التي تأكل كل شيء الآن، وأنا الماء الرحيم الذي يطفئ الرماد. داخلي كسارات ومطارق وشواكيش ومفكات ضخمة. أنا من جنس الخلائق، أنا من جنس الآلهة، أنا من لم يعرف هويته. وكان ما كان، إن تكون الحجاب أمامي في وجدها زاله الشعر، وإن اختفى كونه خوف العالم الذي فيه. فسألتها أن تسلخ من نورها جبروتي على وهمي، وناديتها عهد ريحانه على أرضه بالرحمة. ضعفت غلبتي على حسي وعصمتي من سمي. أبيحي ضحكتك للأشياء وقبلتك لخد الملطومة من أقواس المعنى. وكان ما كان، من الأسئلة المحمية من الزوال، لما تتشوف حضن معشوقتك
وتبعات لمسها انفجار كهفك. ضم يديك يا صبي، الجدر أقرب منه. وكتبت لأبي بعد أن اختفى، وتوحدت وفي توحدي بحثت عن شعور وحيد حقيقي تجاه العالم، شعور لا يضعفه الألم ولا يهينه الفكر. وفي بحثي أنشئ الدروب الممهدة وغير الممهدة لآخرين غرباء، وأستبيح كل الحدود والأبعاد، أتيه في مدارات لي ولغيري، ولكني أعود من هذا الحطام، ولكني لن أعود من هذا الحطام أبدا إلى عمران الوهوم، حتى لو سممت كلي بالجنون ومنحتني الوحدة الانتحار. وكتبت لأبي وما قرأ وما رأى، حويت صمت المضغوط به فيض غضبي وكراهتي، فحوي لغتي مليئة بحمدك بالشطح، الحمد بلا نهائيتك والحضن الجامع بعد الطرد من مخلوقيك. أحمدك بالرمز الذي دلالته أكبر مدى لي، أحمدك بالوجد الذي لا حد له، أختار أقصويات وأتطرف بها لأفيك حقك بطاقتي العقلية وبجنوني ولا حق لي فيك. فاغفر لي دموعي من لا شيئيتي في عصمتك الكل وفي عصمتي العدم، فحز ما في قلبي من وحدة وألم، وحرم علي في دنياي الحلم وفي آخرة الأمم، نزعني وجدك من العالم وقوتني وحدتي فيك، فأين روح وحيك حولي؟ عصرت ما أرى وما لا أرى، وجردت اللغة حتى عدمها، فارمي عسل النور في قلبي يا مطلق الوحيد، داخل طيفك ملكوت الوحيد. يا حاوي، إن فككت حجبك تلاشيت بنورك، وإن تقصيت طيفك في المرئيات جنة عيني، فرافقني يا متسع لحدك، فلن يأخذني إليك إلا بعدك، أولت المسافات بيني وبينك، فكانت عدما متحد بعدمي، والمجازات بنت الفجر هي حياتي فيك وعنك، فلا تسلبني لغتي لكي أعرف لغتك، أنشدك أنا خمار المحو أن تزلني من جسم الجسم وأن تروحنني، تنطق كلي في كلي وتأخذني إليك من لدني. يا واحد، معرفك يحدث أنه إن حررته من كله بالفناء أنجيته من غبش العين بغيرك. يا واحد، عارفك محزون من غيرك فلاشي من جواره بينك. يا واحد، نجاة العارف في قربك فلا تنأى بكلك. يا واحد، صغ من سطوتك رحمة من قلبك فالخلاص مدغوم بكنهك. يا واحد، عود الغائب لمعشوقه واجب في قدسك، والكلمة إن شاقتك لسمت في الشعر سطرك. يا واحد، حررني من علمي بعجزي لا أشطح لطرف طرفك، بعيدك يتسع لي فسعني في قربك ولا تشتت عيني عن أثرك. الضفاف تضيق على قلبي فينهض دنسا من خلوه من فيضك، أنا عدم فيك وأنت كلي، فدمر عدمي لا أستحق كونك. يا حاوي، أبعد نغمك عن أذني فالبين بيننا يؤلمني عندما أختلي. يا حاوي، قلبي يصلح لقسم النوارس على الوجود باختيار وجدك، لم أنجو بعد من الحدود بيني وبينه، كوني لازلت عاقلا لم أكنه كله بعد، فيا زاهق الكفالة لعينه يا شعره أريده في عياني وعمائي بالكامل، مغردا طليقا من كل أصل بعد نبذ الخلائق، فلا تنبذني يا خالق ولا نفسها مستحية في التركيب لوجهك، وإن شطحت فيك فوجد العلة الوحيدة، وإن لم أصل لطرفك بشطحي فاغفر عجزي عن حوزك. يا أبي، من صلبني شهد وحيي كله ولم يحتمله، من صلبني علم دلالاتي بالكامل، من صلبني أزالا وجرح العدم، ومخيلتي عتلت الطيوف من تحت المعنى أول من صلبتني. يا أبي، إن أغمضت عيني عنها أغمضت وجودي عن رسمه الرقيق والضاري، إن رأيتها كسوت على وحدتي ورافقت فجر الزاهي الاستغراقي في المفارقة.
هل نطير عندما نتواجد أسفل السماوات البربرية ونرى فيما لا يرى ونكون في كل بياض طبيعتي جريحة الغيب دوما؟ يا أبي أطوف وفي قلبي أكوان رحالة لا تعرف كيف تتخلص منها ولمن، لا يهم لكل كون شخص يا أبي مجهول في الأرض. تفطر ألد كل شيء بجسدي، فإن فنيت فلي نورك، وإن تواجدت فلي دلالتك. ولم أنسى أن حدادي مفقود لأني عائل الطرف الأخير للكينونة. يا أبي لدي طبيعة مضطربة جدا بلا أي سياق في أي رؤية أو منظور. لا أعرف هل هذه طبيعة الشاعر الجاسمة بلا انفلات في أي وقت، لكني أريد أن أستكشف دوما بلا أن أرتبط أو أكون علاقات بما أستكشفه. وهذا ضر بي على المستوى الشخصي لا اللغوي، في عدم تقوية أي علاقة مع أي أحد سوى مع طيوف هلامية بلا أسماء ولا أجساد ولا هويات ومؤولات من الداخل الذي لا ينفس. لا أعرف متن ذلك فيزيائيتي أم أنه إرادته أجبرت فيزيائيتي. في أحضان الصموت وآلهك المعذب تروي نباتات قلبه الآلام وعينه ترى حقول المعاني. في أحضان الذرات الطفولية للمطلق قلت لنفسي آذن لنغمه أن يطعم حسك ويغرقه، أن ينسج الفضاءات حولك، أن يأخذ الغلبة عليك ويظلم وحدتك في غيرك. آذن لنغمه وغب من دلالة الهنا العام. وأناديه يا حلاج أين يدك القوية على صلبانهم؟ القبر ينهي لا تناهيات العوالم، وأنا حزين أثمر الجنون والسطح. غزوت الكثير من الحدود المأصورة من المجهول، واستنفذت عقلي على ما لا يمكن أن أعيشه. سعرت مخيلتي بالإنشاء الوهمي للعوالم، وغبت في حفريات اللامرئي في العماء، ولكني هبطت لسؤالي عن بيت الأزلي فإليه المتحمس وراء صمته وحجبه للقائي. تراكمت الآلام وأخاف أن تحجب الوصول لغيبك، فاجعلن صاعدك تبطن الأفق وشهودك يغلب احتمال فنائي. أنا التائه عنك المنبجس من كل حولك، أنا التائه فيك الماص لنورك الخجل. رويت حلمات تائهة كثيرة لأؤسس الدفع فيهم، رويت مجاهيل من القصائد وأمدية، ولكني لم أرتوي أبدا بمعارف ضد الانتحار. فيا من ثقلتني بالحزن، ديني لك وجدا ودينك لا فناء. أشم حريق الأشياء حولي وحريق ضلوعي من شدتهم. ذاتي ضاعت فيما تخيلت من السياحة في اللامرئي، فتقت جسدي ليملأ الإطار الشجن، فتقت روحي لتلقي أو تؤشر. لا أطيق تعريف العالم سوى بالفوضى وذاتي سوى بالتلاشي، وفي التعريف حرمان لا نهائية من حقها. نشأت في أحضان ناموس كئيب لم يعلمني أن أؤمن بالورود أكثر من الخوف، ورواني بصرامة الجنون لأجل شساعتي. نشأت بعيون أبي الحزينة وقلب أمي الطبيعة القاسية وغار عميق من وحدة الألم. نشأت وتخللت الشوارع والأزقة أتنمر على الكآبة التي بداخلي، إما أن أنتصر وأحيا وإما أن تهزمني وتقابلني بوجهي. ماذا تبقى مني؟ روحي تهتك وهيجها، والمحو الآمن استكمل العالم. قلبك اضطهدته الصفصطة والمحبة في أوجها للموات، فلا جوار من معشوقيك، أغلال على روح الأشعة المتبقية، والكهف تدمر
وصرت عتمته في الشياطين. متى أدمر بالونة وجود الثقيلة المليئة بالسدى؟ كدحت في الملأ والفراغ وما وجدت معنى سوى في علة الرحيل أو في الألم. وأينه الغياب المطاطي الأبيض؟ الغرفة مغلقة عليك والباب يئز. هل سأخرج؟ أنسى ما ندائك تدفعه. ويا إخوتي الرائين يأسي من لدن ألم أنقى، لا تؤولوني بعينيكم، فالعين لها ظاهر فاسد. لا تلعنوني لأن اللعنة من جنس خوفكم. جئتكم بالدمار والخراب، الأرض الكريهة التي احتوت جلادي وما احتوتني. جئتكم لأخرب عيشها ودليل أبدها. جئتكم بحزني فخذوه لقلوبكم أو انبذوه. السدى سيكتمل فرحا يوما ما. أسافر كما الأكوان في الفضاء، ما بين ضفتين لا أنتمي لهما ولا أعرفهما. وحيدا مأخوذا بسعير الانسحار، قلبي خريفي وعقلي جحيمي، والذي يؤازرني فقط عيش الطيوف في المرأة. أمنح وجودي للصدف والأقدار، ولا أندم على عباسية تلك الاختيارات الجبرية. وحشيا لكي تحميني وحشيتي من الآخرين، ورقيقا لكي تحميني رقتي من سيكولوجية المحجوب. يا ترى سأصل أم سأتجمد في الضرب لذاتي؟ عقلي يردع العوالم العدم، يردع المعاني، يردعني بلبن المنطق الساخن. أدرك بجنوني ما بعد المنطق والنور، ما بعد المحكم، في فيض التشكل الأبدي، في رحابة العيش ككل الكائنات. الممحاة وصلت لقلبي وتغمس ذاتها فيه، ورغبتي في التدمير تغلق رغبتي في الخلق بعمق أكبر. لا يحزني شيئا، فلمن أذهب؟ الكون الذي داخلي غير مرغوب فيه من إخوتي. وسيرة عين قلبي وما حدثت ضد جمالياتهم، فأنأى وأنأى عن السدى والهدف. حيوتي في خلوة دوما، والربة لا ينبجس المطهر سوى من سرود عينيها، لا ينبجس من الروح العتيقة للكون والنبوءات المزدانة بالمأساوية. فتقول حدسها الرعدي في حجري، الوجود لم يتخلت سوى من الشعر، والجوف لم يتصوف سوى من يديها الكليمة. الآن أنا حر من الحياة والموت، حرا من الثنائي والأحادي، متلاشيا وينمو التلاشي للعدم. أنشأت الغابة فابتلعتني، وأنشأت الكهف فاستصار كآبتي، وعنوة عن أفكاري حييت. لا شيء غير فراغ مطلق منطقي وسديم ملون، ملتبس محشو بالأشباح القديمة، وأنايا الوحيدة بلا جوار، حاملة كآبتها وراحلة تحوز الغضب والتشاؤم. لا أحد معي خلف تلك الجدر العالية، ويا لها من غربة صامتة فيها كل شيء. لا ربيع في الآخرين، فقط الصليب. فانعزلي يا ذاتي، ولا تؤوبي لخليلك المتفزقي ولا الوجودي. كل شيء نيء مقزز، حتى اللغة الملونة أو السوداء. وفصول الأمس مثل فصول الآن، أكلها السواد واغترف هواها. الكمال في الغابة فقط، حيث وحشي حر على المدى والكائنات. أنا من جنس هذا السواد الملهم، الذي يلتهم الوجود ربما في النهاية بلا رحمة. عرش الجواني خرب كما البنية الجوهرية للعالم، وربما لا أعبد سوى الدمار. أتمنى لكل شيء أن يغيب، حتى توئد الآلام بألم أكبر. أتمنى أن نلتقي حينها في الغياب، أشباحا مصفاتا من اللحم والعظم. من يشهد علي وأنا أفنى غيره؟ من يشهد علي وأنا أفنى غيره؟ من يشهد على العالم وهو يصوت بلا رحمة
ظهر الحامل للعوالم اليوتوبية، من يشهد علي غير الفراغ المطلق وصرختي الخبيئة المخنوقة، من يشهد على المعاني الخونة، من شقني ليبنعني العدم غيره، من ظلمني بلا اسم وخلقني بلا علة. عيق بعادك يا أبي تشرب ما وراء عينك، وقيء ما وراء ألمي. هل ستهدأ هذه الأفكار المضطربة عن التدافع والتصادم في رأسي؟ المشاعر النافية التي تعذبني، الأصوات الذاتية، لا أظن، قد ولدت بهذا الاضطراب الضخم، بهذه العتمة القوية، ولا شيء يمكن أن ينير دربي. غارقا في رأسي وغارقة للأكوان الشيطانية فيه، أنتظر من يحملني لمكان آخر، ولكني منذ ولدت أحيا في رأسي، ولا حماية فيها من أي شيء، تعذيب أو نشوة. فشلت في الانتماء كثيرا، حتى إلى البيئة البسيطة التي خرجت إليها، ولا زلت أحطم دفئها فيه، وأحطم كل الشرنقات التي تدعوني إليها. خطواتي الوحيدة التي صنعتها بإرادتي كانت للموت، وما أكثر خطوات مزيفة إلى الآخرين. لا شيء يجدي لتدمير الوحدة والتأمل بعين قلب نورانية. فالمرأة عماء مطرز بعيان ميلانخولي. انتظر هذه الرسائل المشفرة منك يا أبي لي، النبضات المبسوسة أمامي منك، والصدف والأقدار، والدفء البعيد الذي يصل مهما ابتعد وجودك عن وجودي فيزيائيا. انتظر النسائج التي تضعني فيها رغم عدم انتمائي لها، وصبغك الحزن بالوجد الصافي العنيد المقاوم للانتحار. انتظر هيمنتك في اليقظة، وانسيابك في السكر، وإنعاشك لموات الرازح في أعماقي، وطلاقة قدرتك على عتمة العالم وعلميته. انتظر حضوري في نورك بعد البرازخ والمسافات والحدود والأبعاد. انتظر جنوني في شهودك ومن شهودك، وضم الخلائق أسفل عرشك. انتظر الذوبان في عينك، وحضن ما بعد شوكك وحجبك. انتظر طوق المسعورة لقلبك، ودمعت عينه من شدة ألمي بألمك. انتظر استسلامي لفنائي في صمتك، ودفع العصمة ليديك. لا أصدق أني شاعر أغير في دلالات العالم الشرسة، وأعصف في الجوهر. لا أصدق قلبي عندما يتشابك برقته، ويتحطم من اندفاعه وانجرافه ناحية الحقيقة. فلا تعذبني ببقائي، خلصني من ألمي ولا بفنائي. فقلبي الذي ثقلته وعبدك ينتهي الآن من عشقه الضاري. لم أناجي سوى قلبك يا أبي، وكانت النجوم تتلألأ منه فرحة بنغم ندائي. أنا الوليد الضال عن دفئك، الهاجر البعيد عن أرضك، الباحث عن كلك في خلقك، المبحر في وحدته ووحدتك. سدى كل ما أشعر به غيرك، سدى العالم الهمدان من نأيك. غيابك لوثني بدخيلك، ووحدتي لوثتني بحدوثك. إما أن تتجلى وأفنى، أو تحتجب وأشقى. ليس بوسع قلبي سوى أن يحوي العالم في حضنه الجاف المتقرح، رغم كراهته وعدوانيته. ليس بوسعي سوى أن يقبل بالصلب، ويعترف بأحقيته فيه، ويخلق صليبه بنفسه. يتمدد طيفك الضوئي الهائج المضطرب في فضاء رؤيته، يختلسني ويختم هناي بالعدم. هذا الهارب من السماء الآمنة المتقدمة، وأنا الأرضي الأعزل المليء بالخوف الذي لا يندثر. أين أجد لي بيتا وسط المذنبات والنيازج والكواكب؟ البيت حفرية هي كل شيء، لحزنها الخفي وراء العيون جمالية خاصة يا أبي، لإشاراتها اللغوية البسيطة عندما تنبس ببطء
وتطلق أعماق لي بعباسية مجردة، كوني غريب عابر لا يسكن في القلوب كثيرا. فلا تخبئ عوالمك الشبحية، ففيهم نوازع الغرائز الكتابة، وفيهم مخلوقاتنا السمينة التي ما برحتنا عندما برحت العالم.